بابا بوسي. السلام عليكم مي ناجيه. سلام بابا، كي درتي؟ لاباس الحمد لله. ايوا الحمد لله. كي ولات مسكينه فاطمه؟ شوية راه لصقات لها عاوتاني هاد الجهة هادي. لصقات لها. انتم كما كتشوفوا اخوتي، رجليها مسكينه راه مازال فاطمة عيانه شوية بعدا البارح. وشوية ولا كل نهار كي كتصبح نوبه كتزاد لها السخانه، نوبه كيصبحوا لها كلشي لاصقين في الجناب. فاطمه. ديري bye bye، ديري bye bye. لاباس عليك يا فاطمه؟ ديري bye bye، ديري bye bye، ديري bye. الله يشافيها يا ربي. شادها السخانه دابا، خصني نعطيها الكينه. اختي عندك الدواء؟ هاد الدواء، هاد، شوف هاد الدواء، لا تقربي ليا الكاس. تعطيها الدواء مسكينه، الله يشافيها. غير بشوية عليك، غير بشويه. لا تشربي الدواء، تشربي. ما كتبغيش تشربو مسكينه. ما كتبغيش تشرب الدواء. بسم الله بسم الله، الله يشافيك الله يشافيك. شوف شوف شوف، خلاص سقط سقط. كديري لها دابا في الكاس. ما غاديش تعرف تشربو بلا. بسم الله، الله يشافيك الله يشافيك فاطمة، يا ربي يشافيك فاطمة. الله يشافيك. مسكينه. كتبغي تشرب، كتبغيش تشرب. هاكي هاكي، باش نمشيو نوكل. فاطمة فاطمة فاطمة. ربنا باش نعطيك دانون، باش نعطيك دانون نطيبك بيضة. انا غير بلاتي. بالنسبة امي ناجيه راه بزاف ديال الناس كيسولوا فين كتسكني. شارع الحميديين، برج مولاي عمر، رقم الدار كنظن عندهم 452. 452. ها هو الحساب اخوتي اللي كتسولوا عليه، هذا هو الحساب ديال امي ناجيه. الله يسهل عليكم اخوتي، اللي يقدر يا 50 درهم يا اللي قدركم عليه الله. كما كتشوفوا ها هو ناجيه خبجه، وهذا هو le RIB. وراه غادي نعاود نحطو لكم في الفيديو، وغنعاود نحطو لكم في اول تعليق. الله يسهل عليكم اخوتي، لما ساعدوا امي ناجيه اش نقول لكم، راه واحد الحالة لا اله الا الله محمد رسول الله، يعني كنتمناو توقفوا معاها. هذا هو الحساب كما كتشوفوا اخوتي، الله يسهل عليكم، وكنتمناو تبارطاجيو الفيديو. فاطمة لاباس عليك يا فاطمة؟ مسكينه شوية فاطمة شوية. شدها السخانه تاني. مسكينه عيانه، الله يشافيها في هذا النهار يا ربي. قول يا ربي، قول يا ربي. البارح قالت ربي بوحده، قول يا ربي، قول يا ربي. شنو؟ فين نمشيو؟ نمشيو لهيه؟ نركبو شوية في كريسه، كريسه شوية. واخا دير شوية في كريسه حتى تبغي تنعس عاد نبدل ليها. اذا كما قلنا لكم اخوتي، امي ناجيه راه كتسكن في برج مولاي عمر، شارع الحميديين، رقم الدار 452، وراه كتعيش مسكينه بيت في السطح. ولا اله الا الله محمد رسول الله. وكنتمناو اخوتي تساعدوا معاها باللي قسم الله. الله يجازيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين. مسكينه ما كتقدرش تطلق رجليها كاع. باش تطلقهم على خاطرها هي، ما يمكنلكش تطلقيهم انت. شوف الحالة ديالها مسكينه. تلقى رجيله، تلقى رجيله فاطمة، تلقى رجيله، تلقى رجيله، والو تطلقهم هي. الدواء تنبدل لك عاوتاني، نبدل لك الدواء، نبدل لك. درتي لها امي ناجيه بيطادين وداك؟ درت لها بيطادين، دابا غير لصقاتها، دابا كاع لصقات لها. درت لها غير شوية دابا. دابا مسكينه داك سميتو كطيب هذاك داك الجرح. عاد نبدل لها ثاني عاود. دابا هي كتغلي ما غاديش ترصى. تقدر تخبشها، تقدر مسكينه مع حركية دابا هي. حيتي لها الفاصمه. خصك ما تلبس لها السروال. يلاه كيدير فيما دارت غادي يسير الدم، فيما دارت غادي يسير لها الدم، غنوليو عاوتاني. والله يكون معاك امي ناجيه، هذا هو اللي كاين. خصك تربط لها يديها. هي كتحرك، تدير هكا، دير هكا، دير هكا، دير هكا، تقبض حوايجها. محسوبة ما طلعت حتى لهنا. الله يشافيها امي ناجيه، هذا هو اللي كاين. امين. يا ربي تشافيها، والله ربي يدير لك مخرج ان شاء الله معاها. نتمناو من الله يساعدوك امي ناجيه. وكما قلت لك راه هذا هو الحساب، راه غادي نعاودو نحطوه، والرقم ديالك راه دائما تنخليوه في اول تعليق. وكما قلنا لكم اخوتي، الحومه راه مدينة مكناس، برج مولاي عمر، شارع الحميديين 400، رقم الدار 452. حيت بزاف امي ناجيه اللي سقساوني، قال لك عافاك فين كتسكن امي ناجيه، عطينا العنوان ديالها، واش عندها الحساب في البوسطه ولا البنكه. قلنا لها عطيناهم ها هو الحساب، قلنا لهم ها هو كاين، باش الناس كتزيد تاكد. ضروري الناس كتبغي تيقن. ايوا هذا هو اللي كاين اخوتي. كنتمناو اخوتي تبارطاجيو عافاكم هذا الفيديو هذا فضلا وليس امرا. والسلام عليكم ورحمة الله.